السلام عليكم. جوابا للأخ السائل السؤال عند الوالدة الله يحفظها كحة من 17 سنة مزمنة وما تخليها تنام وما خلوا مستشفيات وأدوية وما نفع معاها ويقعدها من النوم. إذا ما عندها حساسية بالحنجرة بس هي بالنوم أكثر احتمال هو ارتجاع المريئي، هذا الحامض مال المعدة يصعد للمريء ومن ثم يصعد للحنجرة بسبب ضعفه، لأنه الحامض الضعيف ما يحفز أسفل المريء، هذه المنطقة الحساسة اللي هي إذا تحفزها بالحامض القوي تغلق هذه فما يصعد الحامض لفوق، خاصة من تجي تنام الحامض ياخذ راحته يوصل للحنجرة ويسبب لها هاي الحالة. الإجراءات البسيطة اللي تسووها على السريع هو تاخذ خلط تفاح طبيعي ملعقتين كبيرة، تخليها بقلاص مي دافي، تضيف لها شوية ملح البحر، وممكن تاخذ حبة زنك حبة واحدة باليوم. طبعا خلط تفاح 3 مرات بعد الأكل لازم تاخذه، بالإضافة إلى أنه ترفعوا لها السرير فد 10-15 سنتيم من يم الراس حتى الحامض ما يصعد المريء كإجراء سريع. هذا الشغلة الأخرى أنه لازم تمتنع عن الأكل وشرب المي والسوائل 2-3 قبل ما تنام حتى ما تصير الحامض ما يصعد. الشغلة الضرورية الأخرى لازم ما تشرب مي أثناء الوجبة، المي نشربه احنا بعد الوجبة بساعة أو ساعتين. طبعا هو السبب الأساسي للمشكلة هو التفكير، الأفكار السلبية، التوتر النفسي. فوق تمرين مال التنفس بسيط خلي تداوم عليه، بس مو دقيقة أو دقيقتين، لازم ربع ساعة. تبدي بالتدريج وتسوي تطبقه فد ربع ساعة، نص ساعة، مرتين باليوم. واكو فيديوهات مال التوتر النفسي كثيرة عندي على اليوتيوب وعلى التيك توك، خلي تتابعها وإن شاء الله تخلص من الحالة. وضروري جدا أنه تتابعون وياي حتى نعرف النتيجة ونبشر الناس من خلال الفيديو أنا أسوي إن شاء الله. مع السلامة.